اليوم كتنزل البعثة ديال الاتحاد العاصمة الجزائري بمطار وجده، وكيستقبلوهم المغاربة بواحد الحفاوه وبورود اللي هي حقيقيه، ماشي ورود ديال البلاستيك كما كتستقبل البعثة الجزائرية الضيوف ديالها. ناهيك على الحليب والتمور اللي المغرب كيعبر بهم على الاحترام ديال الاخر، وهذه عادات من العادات ديال المغاربة اللي هما كيمتازوا بالكرم والجود. اليوم كنشوفوا بان الجامعة الكروية ديال الجزائر بانها انهزمت امام فريق نهضة بركان، وبانها بانت ما كتفهم والو ومكلخه، وحتى النظام الجزائري اليوم راهو كينهزم امام فريق نهضة بركان وكيبان بانه قاسم. غادي تكون عندك علامة استفهام وغادي تقول لي كيفاش الجامعة الكروية الجزائرية بانت انها مكلخه وما كتفهم والو في الكره، وكيفاش النظام انه انهزم امام نهضة بركان وكيبان قاسم. خاصك تعرف بان اي نادي في البداية ديال البطولة مني كيبغي يلعب البطولة كي يختار ال design ديال ال tenue ديالو والشركات اللي غادي يكونوا في ال tenue، وكيرسلهم للاتحاد الافريقي، والاتحاد الافريقي كيوافق على ال tenue او لا كيرفضوا. اذا الموقف ديال نهضة بركان هو واحد الموقف اللي سليم 100%، لانه قام بهذه المسائل كاملة، وهذه المسائل القانونية ما غاديش تفوت على فريق ديال نهضة بركان. وحنا عارفين ان فريق نهضة بركان يعني ما تيتكلمش غير على tenue او لا design ديالو، بل كيتكلم على خريطة ديال المغرب اللي هي من طنجه حتى القويره، واللي حنا كنفتخروا بها كمغاربه، واللي ما يمكنش اننا نتهاونوا في مثل هذه المسائل او نتساهلوا فيهم. وبرافو نهضة بركان، لان اليوم نهضة بركان كتبين ان الجامعة الكروية الجزائرية مازال خاصها دروس في هذا المجال ديال الكره، وخاصها تفهم مثل هذه المسائل سابق ما تتكلم. وهذه راه ماشي مسألة tenue، راه مسألة وطن وأرض وشعب. واستسمح بزاف بزاف حيت ما لقيتش شي كلمة باش نشرح هاد الناس ديال الفتنة اللي باغيين يقسموا الأرض المغربية من غير بهاد الكلمة هذه. وعاش الملك وعاشت الخارطة المغربية والوطن المغربي من طنجة حتى للقويرة، كلشي نقدروا نتهاونوا فيه إلا الخارطة المغربية اللي من طنجة للقويرة. المسألة ماشي مسألة مقابلة أو tenue، ولكن هي مسألة هوية وكرامة ومبدأ.